مرحبا يا أصدقاء، موقع بينترست المعروف لا يغرف. لو ما تعرف هذا الموقع فبعرفك عليه وأوعدك بتحبه وتدمن عليه، لكن لو تعرفه من قبل فغالبا بقول لك عن بعض المميزات وطرق البحث اللي ما كنت تعرفها، وأتمنى أنها تفيدك في شغلك سواء كنت معماري أو مصمم في أي تخصص. هنا أنا بعلمك على الموقع وبتستفيد بإذن الله، وبنبدأ من العام لما نوصل لأدق التفاصيل. وفصول الفيديو ظاهرت لك على الشاشة لو تحب تنتقل بين الأجزاء اللي تهمك. ونزلت على انستغرام منشور عن أفضل البوردز على الموقع حسب رأيي المتواضع. لا تقلق لو ما تعرف عن البوردز أو اللوحات، بتتعرف عليها بالتفصيل. ولو في أي جزء من الفيديو حسيت أنك استفدت أشعرني بالضغط على زر الإعجاب، وشكرا مقدما. ننتقل لبينترست ونبدأ في الجزء الأول. بينترست هو أحد أشهر مواقع التواصل الاجتماعي على الإنترنت المهتم بتقديم المحتوى المصور، لكن مبدأ عمله يختلف عن باقي وسائل التواصل. كل مشترك يمكنه عمل لوحة أو عدة لوحات افتراضية، بعدها يقوم المشترك بتدبيس أو تعليق الصور أو مقاطع الفيديو اللي يجدها مثيرة لاهتمامه ويرغب في الاحتفاظ فيها. يزور الموقع ملايين المستخدمين يوميا للتغذية البصرية والبحث عن أفكار جديدة. طريقة التسجيل جدا بسيطة. لين تاريخ هذا الفيديو بيطلب منك إما تسجل في الإيميل أو حسابك على الجيميل أو حساب الفيسبوك. بعدها بيسألك هل أنت ذكر أو أنثى، وتفضل إنك ما تقول، تختار واحد منهم، وبعدها اللغة والبلد اللي أنت منها. وآخر شيء بيعرض عليك مجموعة كبيرة من المواضيع، ويسألك إنك تختار 5 مواضيع على الأقل أنت مهتم فيها. هذه الخطوة الأخيرة. بعدها بس بيعرض لك نافذة بيقول لك إنه عندهم تطبيق ممكن تنزله إما على الآي أو إس أو الأندرويد أو حتى المايكروسوفت. الهوم بيج أو الصفحة الأساسية أو الصفحة الرئيسية في البرنامج جدا بسيطة، ما فيها أشياء معقدة زي ما احنا شايفين. في البداية عندنا هنا الهوم، نضغط عليها لما نبغى نرجع للصفحة الرئيسية. كرييت لما نبغى نسوي شير لأعمالنا وبنشوف كيف خلال الفيديو. وهنا شريط البحث لو نبغى نبحث عن أي مواضيع. وبعدها هنا على اليمين بيكون عندنا مكان للإشعارات. طبعا هذا حساب جديد عشان كذا ما في إشعارات جديدة، بس بيكون في كل الإشعارات، حسابات أو بروفايلز أنت متابعهم أو لوحات أنت متابعهم. وطبعا في فرق بين إننا نتابع لوحة أو نتابع شخص أو بروفايل، وبقول لك عليها بعد لحظات أيضا. ومثلا أشخاص أنت تتابعهم أو أصحابك على بينترست ويبغاك تسوي لهم فولو، أو أنت أرسلت لهم شيء فهم موجودين، بيوريك لوح هم سووها. يعني كل الإشعارات بتكون عندنا هنا. وبعدها عندنا المسجز، الرسائل. وهنا نضغط على الصورة عشان يدخلنا على الملف أو البروفايل اللي خاص فينا، فيه اللوحات ونبغى نتكلم عنه بعد دقائق. ومن هنا أخيرا بس حسابنا، الإعدادات، لو نبغى هيلب، لو نبغى نعدل شيء في السيتنجز، بتكون كلها من هنا، من هذا السهم الصغير اللي على اليمين. شيء بسيط بقول لك عليه في الهوم بيج. أنت على أي أساس بتظهر لك هذه النتائج؟ بتظهر هذه النتائج بحسب ال5 مواضيع اللي أنت اخترتها في البداية. طبعا هو أنت تقدر تختار أكثر من 5، لكن لو ال5 بس اخترتها بيكون على حسب هذه النتائج وعلى حسب الأشياء اللي بحثت عنها في السابق، والبورت والبروفايلز أو الأشخاص اللي أنت متابعهم. وأخيرا أحيانا بيجيب لك أشياء أنت ما أنت مهتم فيها ولا أصلا تتابعها، لكن بيشوف لو اهتميت فيها بيطلع لك أشياء نفسها بالمستقبل. لو تفاعلت معها بأي طريقة، سويت لها داونلود، سويت لها شير، سويت لها لايك، سويت فولو لهذه الصفحة، بيصير يطلع لك من هذه المواضيع. لكن لو تجاهلتها تماما لا، ما أعتقد يعني يجيب لك أي شيء يعني مشابه. في بينترست ممكن تتابع بروفايلز اللي هي الملفات، سواء كانت الشخص، شركة، مجلة، نفس انستغرام. لكن اللي يفرق إنه ممكن بعد تتابع لوحات أو بوردز. خلونا نشوف كيف نتابع بروفايل أو كيف نتابع بورد، وكيف وين نلقاهم بعدها، وكيف نسوي أنفولو لو نبغى. مثلا دخلنا على حساب هذا الشخص، بس ضغطنا عليه دخلنا على الحساب. لو عجبنا كل اللي موجود في الحساب ممكن نضغط على فولو. طيب كذا سوينا فولو لبروفايل. نروح للهوم ونشوف مثلا حساب، ندخل على مثلا على هذا الحساب، نروح للسيف وما نبغى نتابع كل الحساب، بس مثلا نبغى شيء معين مثلا الماتيريال، نضغط عليها. بعدها نضغط على ال3 نقاط من هنا ونسوي فولو بس هذه البورد. الآن نروح لحسابنا 0 following، بس نحدث الصفحة. الحين صار عندنا 2. لما نضغط عليها بنشوف إنه عندنا الفولوينج هنا الأشخاص، وهنا البورد أو اللوحات.
لو نبغى نسوي له انفولو نضغط على انفولو من هنا. البورد لو نبغى نشيلها نضغط عليها وبعدها نضغط على 3 نقاط مرة ثانية ونسوي انفولو. فبكذا ممكن نسوي فولو لشخص أو بروفايل، وممكن نسوي فولو بس البورد. والشيء الحلو بهذا البورد ما تتلخبط مع البورد اللي موجودة بملفك. يعني لو رحنا للملف حقنا الخاص فينا بنشوف إن البورد عندنا ما زادت هنا، البورد بس نلقاها هنا بهذا بشكل. هذه البورد اللي احنا متابعينها مو البورد اللي احنا سويناها. فهذا شيء أحس إنه جميل ويكون يخلي البروفايل حقنا مرتب. يعتبر بينترست من أقوى محركات البحث اللي موجودة حالياً. الآن لما نيجي نبحث عنه كيف نستفيد من أداة البحث وكيف نبحث؟ ممكن نبحث عن مواضيع عامة، حتى لو بحثنا مثلا architecture أو futuristic architecture بيكون عندنا كثير من البنز. وممكن نبحث عن أدق التفاصيل مثلا رقم البيت أو رقم المنزل، مثلا home number sign. يكون عندنا أيضا مجموعة من الأفكار. استخدم الكلمات اللي بتظهر لك لما تبحث عن أي موضوع عشان توصل للبنز أو المعلومات أو الصور اللي أنت تبغاها بسرعة. مثلا بحثنا موضوع عام زي كيتشن، بعدها ممكن تختار هل هو ديزاين، هل أنت تدور ديكور أو دور، هل هو صغير، هل هو أبيض. وطبعا كل واحدة من هذه الكلمات لما نضغط عليها على طول تنضاف للبحث، وكذا زي ما احنا شايفين النتائج بتصير أوضح لنا ونوصل للشيء اللي احنا نبغاه أسرع. هل هو تبغى elegant، هل هو تبغى مثلا luxury. يعني كل ما تضغط على كلمة بيضيفها هنا. وطبعا لما من شيء مثلا ضغطنا عليه وما نبغاه ممكن نحدد عليه ونحذفه بهذا الشكل. نحدد الكلمة هذه ونرجع ونستخدم هذه الكلمات عشان بس نوصل للشيء اللي احنا نبغاه أسرع. وأيضا أبغاك تنتبه وأنت تبحث عن أي موضوع بيكون عندك 2 تابس، بيكون في explore وبروفايلز. وغالبا ممكن بس بهذا الموضوع، لكن غالبا ما يكون عندنا أشخاص نتابعهم هنا، غالبا بيكون بس بنز سواء صور أو فيديوهات كذا. لكن لما نروح للتاب الثاني في البروفايلز بيكون في مثلا مجموعة من الحسابات اللي ممكن نتابعها، وتحتها في أيضا حسابات مثلا أقل عدد متابعين لكن توب بروفايلز بيحطها لك فوق في الأعلى. وغالبا بتكون كل حساباتهم متمحورة أو عن الموضوع اللي تبحث عنه. وفي شيء أبغاك تنتبه لي عليه الحين قبل لا نبحث، ما عندنا أي فلتر، لكن لما نجي نبحث عن أي موضوع إحنا نبغاه بنشوف إنه صار عندنا فلتر كذا على الجنب على اليمين مكتوب الأولى all bins، بيطلع لك كل البنز اللي تكون related للموضوع اللي أنت تبحث عنه. لكن ممكن نغير ونخليها فيديوز بس، فبيطلع لنا بس فيديوهات عن نفس الموضوع، أو وورد اللي هي لوحات الأشخاص مسوينها، طبعا ممكن ندخل عليها ونتابعها، أو إنه نروح ليور بنز. فأنت هنا بيبحث بالبنز اللي أنت حافظها أو اللي أنت سويتها بهذا الشكل. فشوف أنت إيش تبغى وسوي فلتر من الأعلى. لما نبحث عن أي موضوع مثلا نبحث عن الاركيتكتشر دايجرام، بيكون عندنا كثير دايجرامز وأشكال مختلفة. لما نوصل للصورة اللي احنا نبغاها أو الدايجرام اللي احنا نبغاه بنشوف إنه هذا البن اللي ضغطنا عليه تحته بيكون تقريبا أفكار مشابهة. لكن لو نبغى نفس هذه الفكرة أقرب، في هذه الأداة تجي أضغط عليها بتكون موجودة تقريبا كل البنز. تسحب بالضبط للمكان، ممكن تكبرها أو تصغرها، أو لو حتى تبغى درجة لون معينة ممكن تسحب عليها. بس اخترنا هذا الشكل بنشوف هنا لما على اليمين المور ايديز كلها بتكون تقريبا أفكار جدا مشابهة لهذه الفكرة. فهذه الأداة ممتازة عشان نطلع أفكار تشبه الفكرة اللي احنا بنبحث عنها. وانت بتبحث دائما حط عينك على الروابط او اللينكس اللي تكون موجودة، لانها احيانا تكون دروس على اليوتيوب، فيديوهات تشرح لك كيف سواه، او تكون لو هي مصادر مجانية مثل زي كذا تكستشر يدخلك على ماتيريال ثانية تقدر تنزلها مجانا. واحيانا تكون كورسز، ممكن تكون ايضا مقالات تقراها تستفيد منها، أو تلاقي فيها أصلا مجموعة من الصور لنفس المشروع فتستفيد. فدائما حط عينك على الروابط. وممكن تبحث عن بعض الفيديوهات أو التوتوريالز القصيرة، مثلا لو بحثنا عن فوتوشوب توتوريال زي اللي موجودة في شورت في يوتيوب أو ريلز على انستغرام أو تيك توك. بعض التوتوريالز اللي ما تكون موجودة كذا، وبعضها طبعا تكون على دروس أطول في اليوتيوب. في بعض الإفكتس والأشياء اللي ممكن تستفيد منها هنا داخل بينترست.
ولا تنسى إنك تقدر تثقف نفسك عن كثير من المواضيع داخل بينترست. يعني لو تبحث مثلا أو عندك حتى في مشروعك جزء منه لازم يكون عن الاركتكتشر مثلا تكنولوجي أو السستينابيلتي، ممكن تجي بينترست وتبحث هنا عن هذه المواضيع مثلا اركتكتشر سستينابيلتي، ويكون في مجموعة من المشاريع طبعا اللي مربوطة أيضا بروابط، وكذا تضغط عليها وتقرأ وتشوف مثلا إيش السستينابيلتي تكنيكس اللي استخدموها وكيف وظفوها داخل المشروع وكيف ممكن أنت تستخدمها أو تستفيد منها، أو مثلا architecture technology، وكذا تقدر تثقف نفسك وتستفيد منها أو توظفها داخل مشروعك. ولا تنسى إنك تقدر تستفيد من بينترست عشان تاخذ كثير مصادر مجانية تستفيد منها داخل شغلك. يعني لو مثلا تبحث عن materials أو texture تستخدمها، ممكن نبحث عن wood seamless texture، وحتى لو مود أي ماتيريال تلاقي يعني مليان نتائج، وتختار الماتيريال اللي أنت تبغاها تحملها وتلاقي أيضا نتائج متشابهة لما تدخل عليها. مو بس ود، مثلا تبغى أشجار مثلا ناخذها PNG، بيكون عندنا نتائج كثيرة. طبعا لو لها خلفية شيلها بالفوتوشوب أو أي برنامج من البرامج المجانية، ولو ما لها خلفية ممتاز. وطبعا مو بس مواضيع الاركتكتشر، لو أنت تبحث عن بلانر ترتب فيها وقتك ممكن تبحث عن monthly، مثلا monthly بلانر، حتى أي فور أو أي حجم أنت تبغاه، يكون عندك نتائج مجانية كثيرة ممكن تنزلها وتستفيد منها. وممكن تطور من مهاراتك في البرزنتيشن والفيجواليزيشن باستخدام بينترست، بأنك تبحث عن بعض الأشياء اللي أنت تحتاجها. مثلا لو تبي تبحث عن architecture بورتفوليو، تبغى تسوي البورتفوليو، تشوف كيف الأشخاص مسوين البورتفوليوز، كيف حاطين الصور، كيف حاطين الكلام، وين حاطين الدايجرام، وتستفيد منها. وطبعا في كثير منهم حاطين لينكس، ممكن تشوف شكل البورتفوليو كامل. وممكن أيضا تبحث عن بوستر ديزاين، وفي مجموعة كبيرة من النتائج تشوف طبعا كيف مرتبين البوسترز. طبعا مو كلها صح، في بعضها أشياء حق الطلاب، بس يعني كذا إنك تستفيد كيف الناس رتبت البوسترز. وأيضا ممكن نبحث عن بلان رندر أو elevation رندر 2D. فكذا بنشوف إنه نقدر نطور من الفيجواليزيشن باستخدام بينترست. لما تلقى نفسك تسأل سؤال كيف أسوي كذا، تعالوا اكتب بينترست وبتلقى نتائج تذهلك. يعني مثلا تبغى تتعلم كيف تسوي 3D architectural section، بس تعالوا ابحث عن 3D section وبتلقى بعض النتائج اللي ممكن تفيدك. ممكن يكون في بعض النتائج معقدة، ممكن يكون في نتائج سهلة، بس في أشياء ممكن تستفيد منها وتتعلم كيف تسويها، أو على الأقل تشوف إيش الأفكار اللي موجودة اللي ممكن تستفيد منها بالبرامج اللي أنت تعرفها. وممكن أيضا ما يكون سكشن، ممكن يكون موديل، أو حتى تبحث عن سايت أناليسيس. كلها بتشوف بتلاقي أجوبة أكيد بتفيدك. طبعا ممكن نسوي داونلود وشير. بوريك كيف. مثلا نختار هذه الماتيريال ونبغى نستخدمها، فنسوي لها داونلود، نضغط على ال3 نقاط ونختار داونلود ايمج، نستنى ثواني بس تتنزل ويكون عندنا صورة جاهزة ونقدر نستخدمها بأي برنامج. لو حبينا نشارك الصورة نضغط من هنا على السهم، نختار إما واتساب، فيسبوك، تويتر، أو نسوي كوبي لللينك أو نرسلها عبر الإيميل. نبحث عن أشخاص موجودة في بينترست أو نرسلها للبروفايلز أو اللوحات اللي إحنا متابعينهم، أو نسوي كوبي. وكذا سوينا لها كوبي. ولو مثلا نبغى نرسلها عبر أحد وسائل التواصل ما تكون موجودة هنا، إحنا كذا سوينا لها كوبي، نروح نرسلها مثلا عبر التليجرام ما يكون موجود معنا. وممكن نسوي شير لملفنا، إن نروح للبروفايل نختار شير أو أي ملف ثاني نبغاه، نختار شير وبعدها نرسله بنفس الطريقة. فهذه بكل بساطة كيف نسوي شير وكيف نسوي داونلود. وطبعا ممكن نشارك أعمالنا، وفي طريقتين بوريك إياهم. في البداية ممكن وإحنا في الهوم بيج من كرييت نضغط على السهم الصغير، نختار من هنا كرييت بن. أو الطريقة الثانية وإحنا موجودين بالبروفايل نضغط على علامة الزائد من هنا، في عندنا اختيارين، إما بن أو بورد. إحنا نبغى نسوي بن، نضغط عليها من هنا، نضغط ضغطة واحدة بحيث إنه يدخلنا على الكمبيوتر، نختار الصورة اللي نبغاها أو فيديو، وعندك 4 صور، يعني ممكن صورة إلى 4 صور أو فيديو. وبعدها تحط العنوان، ومن هنا تحط الوصف، وبعدها الالت تكست، وبعدها رابط، سواء كان رابط يوتيوب، رابط الانستغرام، رابط موقع، يعني ما تفرق. تحط اللينك اللي انت تبغاه، تخلي الناس لما يضغطون عليه يدخلون. ممكن تضغط من هنا على اللينك. وبعدها طبعا لو تبغى تحفظها بلوحة أصلا موجودة عندك أو create board،
ومن هنا لو نبغى نسوي دوبليكيت أو ديليت، لو نبغى نضيف بن ثانية نضغط على علامة الزائد فنضيف شيء مختلف أو شيء ثاني. وطبعا لو كان الحساب حقك بزنس تقدر تسوي سكجول أو جدولة لهذا البن. فهذه بكل بساطة كيف إنك تسوي مشاركة لأعمالك داخل بينترست. إيش المعلومات اللي بنلقاها بكل بن؟ طبعا على حسب، بمعنى أنه لما ندخل مثلا على هذه الصورة بنشوف ما دخل أي عنوان، ما دخل أي وصف، ما في أي رابط. لما نجي نشارك أعمالنا قلت لكم هذه المعلومات اللي نبي ندخلها. الشيء الوحيد المهم اللي لازم تكون موجود طبعا الصورة أو الفيديو، لكن كل المعلومات اللي على اليمين تقدر تتجاهلها تماما ولا تدخلها. فكل بن بيختلف على حسب الشخص إيش المعلومات اللي دخلها وإيش المعلومات اللي تجاهلها. بس ليش بقول لك كذا؟ أبغاك دائما تحط عينك على المعلومات اللي موجودة هنا، لأنها أحيانا جدا بتفيدك. مثلا وأنا بجهز لهذا الدرس لقيت هذا الفيديو، الدرس بيقول لك كيف تسوي هذا الشكل. تقريبا طبعا الشكل معقد، ما هو شكل جدا بسيط ويتسوى بأي برنامج. وفي هذا الدرس طبعا هنا موجود درس اليوتيوب، لكن ممكن ما تنتبه له إن الرابط صغير. هنا لما تشوف في التعليقات بيقول له هل لك قناة على اليوتيوب؟ فجاوبوا إنه هذه قناته، وسألوا عن البرنامج وقالوا البرنامج إنه راينو جراس هوبر. لما بحثت عن اليوتيوب أو لو جيت بس ضغطنا على اليوتيوب من هنا بينقلنا على صفحته في اليوتيوب، وطبعا باين إنه عنده دروس جدا فنانة. ظهر لك الحين رابط قناته على اليوتيوب، لأنه طبعا أنا همي أفيدك، وحطيت لك رابط قناته في الوصف لو تحب ترجع له. وصلنا لأهم نقطة، البوردز، كيف نسويها أو ننشئها وكيف نستفيد منها وإيش مميزاتها. في البداية في طريقتين ننشئ فيها البورد. ممكن لما نبحث عن أي بن أو صورة أو نلقاها في الهوم بيج ونحب نحفظها، نجي من هنا قبل لا نضغط على سيف نضغط السهم الصغير. لما نضيفها بواحدة من البورد الموجودة أصلا عندنا نضغط على السيف، أو أن نضغط على كرييت بورد وننشئ بورد جديدة نسميها، ونختار لو نحب نخليها سرية بحيث أنه لما يدخل أحد على بروفايلنا ما يقدر يدخل على هذا الملف أو أصلا ممكن ما يشوفه. وبعدها نختار لو في أشخاص نبغى نتعاون معهم. ممكن الأشخاص يكون موجودين عندنا اللي سوينا لهم فولو للوحات أو للأشخاص. وأيضا لو نبغى نبحث عن أسماء أو إيميلات أشخاص على بينترست عشان نتعاون معهم. فهذه الطريقة الأولى. والطريقة الثانية إنه وإحنا في البروفايل حقنا نضغط على علامة الزائد ونضغط بورد، مثلا نسميها مود بورد. لو نحب نخليها أيضا سرية نضغط على علامة الصح وبعدها نضغط على كرييت. بما أننا طبعا ما عندنا مود بورد على البروفايل يطلب أننا نضيف لها بعض الأفكار أو بعض البنز. ممكن نختار منهم بس إن نضغط على السيف. لو ما نبغاها نتراجع بأن نضغط عليه. ممكن نختار بس بعض الأشياء، مو شرط، ممكن يكون طريقة البرزنتيشن، الماتيريال، أي شيء يعجبنا نضغط عليه عشان لو نبغاه نرجع له. مثلا نختار إن هذول الثلاثة نضغط على done، وكذا يكون بكل سهولة أنشأنا هذه البورد. طيب في مميزات ثانية فيها، ممكن نجي من فوق هنا على 3 نقاط ونضغط على edit board. لو نحب نضيف لها cover، نغير اسمها، نكتب وصف، أشخاص نتعاون معهم. بتفيدنا هذه الميزة لما نشتغل جروب بروجكت مع مجموعة من الأشخاص، إنه يكون كلنا نقدر نشوف هذه البورد ونضيف عليها، نحذف منها. فهنا ممكن نضيف هذول الأشخاص. أيضا لو نبغاها سرية، ممكن لو خلاص ما تبغاها تبغى تحذفها تضغط على delete، لما تخلص اضغط على done. وأيضا ممكن تجي هنا شير لو تبغى تشاركها. لو تبغى تجمع مجموعة من البوردز مع بعض ممكن تجمع 2 أو 3 مع بعض بأنك تضيف بهذا الشكل، أو لو تبغى تأرشفها تضغط من هنا. ممكن أيضا من تحت هنا نضغط على more ideas، بيجيب لنا أفكار زي اللي موجودة داخل هذا البورد، وهذا الشيء بيساعدنا. مثلا لو نبغى هذه الفكرة نضيفها، نبغى مثلا هذه الفكرة نضيفها، وهكذا نضيف الأفكار بهذا الشكل. نرجع ونشوف باقي المميزات. organize بتكلم فيها بعد ثواني، لكن من هنا تدوس لما نضغط عليها حلوة أيضا هذه لما نكون نشتغل مع مجموعة من الأشخاص، إنه نحط هنا الأفكار. لما نضغط عليها ممكن يكون في هنا عنوان، نكتب، نسوي add bin لنفس هذا الملف، يعني كأنه ملف وورد داخل البرنامج. هنا نحط check list، يعني في أشياء كثيرة ممكن نستفيد منها نحذفها، أو ممكن نضغط على done، يعني كأنه document داخل هذا الملف. نرجع من هنا organize بإيش يفيدنا؟ يفيدنا إن احنا نرتب داخل هذا الملف. خلونا نشوف واحد من الملفات اللي أصلا موجودة عشان أقول لك كيف يكون شكلها. يعني مثلا دخلنا 2D render asset، عندنا كذا داخل هذا البورد
كأنه داخل كأنه فولدر وداخله سب فولدرز، نفس الشيء في بورد وداخلها بوردز ثانية أو سكشن يسمونها. طيب كيف نسويها كذا؟ خلونا نشوف. مثلا لو عندنا ماتيريالز ضغطنا عليها بعدين حبينا نقسمها، يعني نخلي الود مع بعض، نخلي مثلا التايلز مع بعض، فبكذا نضغط على organize وبعدها نبدأ نرتبها. مثلا نضغط على هذه وهذه، لا احنا ضغطت على more ideas، نضغط على organize. طيب وبعدها بيسمح لنا انه نحدد بعض الافكار، يعني مثلا هذول الاوتدور نحددهم ومثلا نضيفهم ملف لوحدهم بأن نضغط هنا create section. لو نبغى ننقلهم البورد ثاني نختار من هنا move ينقلهم البورد ثاني، أو نبغى نحذفهم بس إحنا لا نبغى نضيفهم ملف لحالهم أو section لحالهم على الأقل. نضغط عليها من هنا، نسميه مثلا أي شيء، مثلا green أو outdoor، ونضغط على add. فبكذا قسم لنا إياهم ونقدر نكمل كل الماتيريالز اللي عندنا نقسمهم بهذا الشكل. نستفيد منها لما نجي نبحث، مثلا نبغى جرينز أو جراس، أو حتى طلعت لنا نتائج البحث بما أننا تونا اخترنا منها، مثلا نختار هذه. فالحين لما نجي نسوي لها سيف من هنا، مثلا 2D asset ضغطنا على، لا ما هي 2D asset مع الماتيريالز. الحين لما نجي نسوي لها سيف، خلينا نسوي بس ريفرش. لما نجي نسوي السيف ايوه بيكون فيه سهم زي هنا 2D asset، في سهم يدخلنا بعدها نخليها داخل هذا السكشن، ما نخليها في الماتيريال. فهذا الشيء يساعدنا ان نكون مرتبين. وتقريبا هذه اهم مميزات اللوحات في بينترست. ولهنا نكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. ان شاء الله راح انزل على انستغرام مميزات البوردز في بينترست لو تبغى تحفظها كمرجع، واكتب لي في التعليقات ايش اكثر ميزة عجبتك وما كنت تعرفها، هل تستخدمه بشغلك في المستقبل. اذا في اي تطبيقات او مواقع تحبوني اغطيها اكتبوا لي اسمائها في التعليقات. لا تنسى الاشتراك وتفعيل الجرس. إذا عجبك هذا الفيديو، أعتقد الفيديو اللي ظهر لك على الشاشة بيهمك، فيه شاركت أهم الإضافات المجانية الجوجل كروم واللي تهم المصممين، مثل الألوان والخطوط، تصوير وتسجيل الشاشة. يكون نكمل هناك أو نلتقي في فيديو الأسبوع القادم. في أمان الله.